ما تبلش، اعطيني سكند بس اظبطها على الفيسبوك. ثانية واحدة. It says I'm live. Am I live? Am I live? People are watching. You know what? Just repeat the whole thing again. Just do it again. هنرجع مرة تانية. تعاني من المرض وتتمنى الحصول على رعاية طبية عاجلة؟ لا تقلق، في عيادة لايف ميديكال سنتر التي تقدم خدماتها الطبية للكبار والصغار Primary Care Urgent Care بإدارة طبيب العائلة الدكتور مايك الديراني. تفتح من الاثنين وحتى الجمعة من الساعة 9 صباحا وحتى 5 مساء، وتقبل كافة أنواع التأمين. الدكتور مايك الديراني يضع خبرته الطويلة في غرف الطوارئ في المستشفيات وفي خدمة المرضى. لا داعي للانتظار وتضييع الوقت في غرف طوارئ المستشفيات بعد الآن. 253-254 رود سويت 200 في مدينة ديوبون. 313-887-7774. مشاهدينا أهلا وسهلا فيكم. معكم الإعلامية عفاف أحمد الديفا مباشرة الآن، وحلقة جديدة من برنامج الخط المباشر وأولى الحلقات على أمريكانا ويب تي في وأيضا راديو. طبعا أحلى تحية لمخرج الحلقة الزميل حسين هاشم. أبرز الأخبار قبل البدء بحلقة اليوم: أكد الرئيس الأمريكي خلال مؤتمره الصحفي اليوم الخميس أنه تم وضع استراتيجية لإعادة فتح المدارس أمام الطلاب، وأن الأكاديمية الأمريكية لمدارس أوضحت وأمرت وشجعت على فتح المدارس، وهو أيضا يدعم هذا التوجه. وفي حال لم يتم فتح المدارس سيتحول التمويل لعائلات الطلاب. وأضاف أنه يعتقد أن الفيروس سيختفي، لكن علينا التحلي باليقظة والابتعاد عن الأماكن المزدحمة وخاصة المؤتمرات. وأيضا ضمن برنامجه الانتخابي فإن فريقه حدد ولاية فلوريدا لاحتضان مؤتمره الحزبي وتحديد قائمة المتحدثين. وأضاف أنه يخطط لإرسال قوات فيدرالية لعدة ولايات لضبط الأمن ومكافحة الجريمة، ومن ضمنها كليفلاند وديترويت. وأيضا تجاوز عدد المصابين بفيروس كورونا في الولايات المتحدة الأمريكية 4 ملايين شخص الخميس، حيث يزيد متوسط عدد المصابين على 2600 حالة جديدة كل ساعة، وهو أعلى معدل في العالم حسب إحصاء رويترز. ووفقا لتحليل أعدته رويترز، تصنف الولايات المتحدة الأمريكية بين أكثر 20 دولة شهدت تفشيا لفيروس كورونا على أراضيها، وتحتل المرتبة السادسة عالميا من ناحية الوفيات للفرد. وارتفعت الوفيات في الولايات المتحدة الأمريكية يوم أمس الأربعاء جراء الإصابة بالفيروس كورونا المستجد لتتجاوز 1000 حالة لليوم الثاني على التوالي. وهناك خلافات بين الحكومة الاتحادية وحكام الولايات ورؤساء بلديات المدن بخصوص أفضل سبل التعامل مع الوباء، الأمر الذي أدى إلى قواعد متعارضة بشأن أمور وضع الكمامة في الأماكن العامة، والموعد الذي يمكن فيه أيضا السماح بإعادة فتح المحلات والمؤسسات. وفي ولاية ميشيغان وصلت عدد الإصابات اليوم ل 699 إصابة جديدة و7 وفيات.
وصوت الديمقراطيون في مجلس النواب أمس الأربعاء على الموافقة على إجراء من شأنه إلغاء حظر السفر المثير للجدل الذي أصدرته إدارة ترامب، وهي سياسة الرئيس التي تدافع عنها الإدارة باعتبارها ضرورية للأمن القومي. لكن الديمقراطيون يجادلون بالتمييز على أساس الدين، ولا يتوقع أن يتم اتخاذ هذا الإجراء في مجلس الشيوخ الذي يسيطر عليه الجمهوريين، لكن تمريره يمثل فرصة للديمقراطيين للإدلاء ببيان معارض لسياسة تقييد الهجرة من عدد من الدول ذات الأغلبية المسلمة والدول الأفريقية. ومن حيث بالنسبة لخصوص المنحة الجديدة، أكد وزير الخزانة أنه رح يكون المبلغ كما هو كما السابق $1200 للشخص الواحد، 2400 للمتزوجين، $500 للأطفال دون 17، وأيضا بالنسبة للدخل الفردي أن لا يتعدى $75,000 والمتزوجين $150,000. والجمهوريين في مجلس الشيوخ يميلون نحو اقتراح تمديد البطالة الأسبوعية لكن أقل من $600، لاعتقادهم أن الإعانة السابقة $600 تخلق عائقا للعودة للعمل، وسوف يتم استبدالها إذا تم الاتفاق بنسبة 70% من الأجور، أي حوالي $200 ل $300 في الأسبوع. طبعا هذه كانت أبرز الأخبار اليوم على مستوى الولايات المتحدة الأمريكية، ونذكر بأن حلقتنا القادمة يوم الاثنين رح يكون مع ستيت فارم انشورنس مع كل من السيدة لميس يونو ونيك داوود، وكل ما يتعلق بالقوانين الجديدة الخاصة بتأمين السيارات في ولاية ميشيغان، وهل من مصلحة المواطنين البقاء على التأمين القديم أو التحويل للجديد. ويوم الثلاثاء مباشرة عندنا حلقة مع أندرو جورجيس وهو خبير العقارات، وديمتري الهير وهو مسؤول القروض، وتفاصيل حول السوق العقاري والقروض وأيضا مساعدات في الإيجار. أما حلقة اليوم حلقة جدا مهمة نتمنى المتابعة، ونذكر وننوه بأن حلقة اليوم سوف تكون باللغة الإنجليزية وترجمة فورية باللغة العربية. وهل الأمريكيون العرب في خطر الإصابة بألزهايمر، وأحدث البيانات والأبحاث في المجتمع العربي الأمريكي. مع ضيوف حلقة اليوم الدكتورة كريستين عجروش من مؤسسة ماكفاد وهي دايركتور بماكفاد، والدكتور وسيم محفوظ وهو أسيستنت بروفيسور واللغة بالمقابلة باللغة الإنجليزية وترجمة فورية باللغة العربية مع الدكتور وسيم محفوظ. نشكر عاد حلقة اليوم كل من لايف ميديكال سنتر للدكتور مايك الديراني، وأيضا MNS هوم كير للسيد مروان صواصة المختصين بالرعاية المنزلية والطبية للمسنين وذو الاحتياجات الخاصة، وأيضا مؤسسة ماكفاد المختصة بأمراض الزهايمر. فاصل إعلاني ونعود مع ضيوف حلقة اليوم. MNS هوم كير للرعاية المنزلية مستعدين لتقديم العديد من الخدمات لذوي الاحتياجات الخاصة والمسنين في ولاية ميشيغان بمنازلهم لتقديم الخدمات التالية: المساعدة في أخذ الحمام ولبس الملابس، تحضير وجبات الطعام، المساعدة في تدبير المنزلي، إعطاء الدواء في أوقاته، التسوق وتسهيل بعض الأشغال، رعاية خاصة لمرضى الزهايمر والديمنشا والعديد من الخدمات الأخرى. نقبل معظم أنواع الإنشورنس والميديكيت. لمزيد من المعلومات الرجاء الاتصال على 248-277-2681. مشاهدينا ومتابعينا عبر برنامج الخط المباشر على أمريكانا ويب تي في وراديو، أيضا سوف يتم رفع الحلقة لاحقا على اليوتيوب على صفحة الديفا، بس اكتبوا ديفا عفاف باللغة الإنجليزية. أيضا نحن عندنا تشانل أيضا على اليوتيوب، ففيكم كمان أيضا تتابعوا الحلقة من هون ورايح. كل شيء حنعمله حنبقى نحن كمان نرفعه على اليوتيوب، وقريبا جدا خلال الأسابيع القادمة راح يكون لنا أيضا حضور مرة أخرى على الراديو. نحن أخذنا استراحة مؤقتة خلال جائحة كورونا واستمرينا سوشيال ميديا، فحنرجع إن شاء الله قريبا على الراديو أيضا. فحنستمر السوشيال ميديا، حلقات برامج مع الضيوف، أيضا الراديو على الFM، وأيضا كمان بالليل تطلعوا مع الديفا وتسمعوا أهم الأخبار والأمور المهمة اللي بتحصل بأمريكا. نيجي لضيوف حلقة اليوم. طبعا نرحب معي الآن مباشرة على الهواء كل من الدكتورة كريستين عجروش ماكفاد دايركتور، والدكتور وسيم محفوظ اسيستنت بروفيسور، والتحدث
تحدث اليوم حول هل الأمريكيون العرب في خطر الإصابة بألزهايمر، وأحدث البيانات والأبحاث في المجتمع العربي الأمريكي. والحلقة جدا مهمة، حتكون باللغة الإنجليزية وترجمة فورية ومناقشة أيضا مع الدكتور وسيم محفوظ. فنتمنى أنه ما تحطونا تعليقات احكوا عربي احكوا عربي، نحن جهزنا هذا الموضوع. دكتورة كريستين نعطيها شوية درس عربي، يمكن ناخذ لها صف خاص ندرسها شوي عربي. بس الحلقة جدا مهمة، جبنا لكم أهل الاختصاص، وطبعا الضيوف كان لهم حضور في السابق على إذاعة أمريكانا على 102.3 FM في الشهور السابقة، وتحدثنا حول المواضيع الخاصة بالزهايمر والأعراض وإلى آخره. فنتعرف على كل شيء، وحناخذ أسئلتكم عبر الهواء خلال البث المباشر، ونطرحها أيضا على ضيوف حلقة اليوم. يسعد مساكم، أهلا وسهلا بضيوف حلقة اليوم. أهلا فيكي. اهلا وسهلا، كيفك دكتور؟ اهلا دكتوره كريستين، اهلا دكتور وسيم. دكتور، طبعا دكتور نذكر مستمعينا نحن مباشره حديثنا مع مؤسسة مكفد المختصين والمعنيين بكل شيء يتعلق بمرض الزهايمر، وطبعا حيشرحوا لنا اياها بالتفصيل الان. دكتور كريستين عجروش, welcome to our online show Americana WebTV. How are you? Thank you, Afaf. It's a pleasure to be here. I'm doing well. I just want to clarify that Dr. Wasim's last name is طراف, not Mahfouz. Oh, I'm sorry. Why is it to me Mahfouz? Okay, that's it's my mistake. What? That's nice. ما تنساش في عنا أشهر الكتاب من بيت محفوظ أيضا. أنا بشرفني إنه يكون بيت محفوظ، بس العائلة طراف. مش محفوظ، فصلحت مع إنه الأسماء حتكون أوكي. دكتور وسيم طراف، طبعا حضرتك حتترجم أيضا الحلقة وتعطينا أبرز المعلومات المهمة. دكتور كريستين عجروش معنا اليوم من Director of مكفد، الدكتور وسيم طراف Assistant Professor، وحنتحدث بالتفاصيل حول مرض الزهايمر والأرقام والإحصاءات، وأيضا شو العوارض، وحنتعرف أيضا على العوارض تبعها، أيضا عوامل الخطر وأيضا عوامل الحماية، ورجاء متابعة الحلقة للأهمية. دكتور كريستين عجروش, the big question, the very wide question is, what is Alzheimer's? Well, Alzheimer's is a disease of the brain, Afaf, and it destroys brain cells. And the reason why I want to emphasize it's a disease of the brain is because many people think it's a normal part of growing older. But it's not normal. It's actually a disease, and it causes problems with memory, thinking, and behavior. تفضل دكتور طراف. مرض الزهايمر هو مرض بالدماغ، بدمر خلايا الدماغ وبيأثر، بيعمل مشاكل بالذاكرة وبالتفكير وبالسلوك. على سبيل المثل، غالبا ما بنلاحظ عند الناس اللي بينصابوا بمرض الزهايمر انه في عندهم صعوبات بالذاكرة، خاصة الذاكرة الحديثة. مثلا إذا سألتي حدا شو أكلت اليوم الصبح أو مين إجا لزيارتك، ما بيقدروا يجاوبوا على الأسئلة. من حيث التفكير، في بنلاحظ كمان تغييرات بقدرة الشخص على أنه يكمل الحسابات البسيطة. مثلا الأشياء الاعتيادية اللي بتعمليها أنت لما تروحي على المطعم، إذا بدك تعطي تيبس، الشخص المصاب بمرض الألزهايمر واللي عنده هالمشاكل ما بيقدر يعمل هالحسابات. أمثلة تانية مثلا هي ضياع بأماكن مألوفة، مثلا إذا ظهرتي بالشارع أو بالحي أو بالمدينة حضرتك عم تذكر ما بتقدر تلاقي طريق. نعم طبعا. الأشياء اللي لازم تفضل عفوا بس نقولها هي هون انه التعرض لمشاكل بالذاكره على الصعيد اليومي، اذا نسي حدا اسم شخص او اذا عنده صعوبه انه يلاقي كلمه او شيء، هيدي مش عارض لامراض الالزهايمر. وعاده الناس بيكون عندهم بعض الاسئله عن اذا كان هالشيء مؤشر انه حدا عنده مرض الزهايمر او لا. Dr. Christine, if I want to say, how can you tell this person has this problem, whether it's like it's a disease you already have, or maybe because of his being busy with the life routine and everything. So how can you tell the difference whether he has this problem or not? طبعا أنا سألت سؤال دكتورة كريستين إنه كيف ممكن يتم التعرف على الشخص إذا كان هو فعلا مصاب بهذا المرض أم هو فقط عارض جانبي، خاصة بالحياة اليومية نحن عم نتعرض لها. Go ahead, Dr. Christine. Yeah, well, I think in many ways Wasim answered this in his Arabic answer, but let me just say one thing in English that I think clarifies that specific question.
you know, there's a difference between forgetting somebody's name. Let's say you had to go to a doctor's office and the nurse came and introduced yourself to her and she told you her name. Yes. And then later on in the visit, you forgot her name. That's nothing to worry about. Now, if your sister-in-law came to visit you and someone that you see regularly and you can't remember her name, then that's when you have to worry. And that's when you might think, oh, you know, maybe I need to go get myself checked out. Or really? So if I don't remember the name, you know, sometimes it does happen to me. I forgot. well, if you don't remember the name of somebody you've just met or somebody that you met a while ago, it's someone who's not close to you. Don't worry about it. But if it's someone who's close to you, like let's say your very best friend or somebody who you have a close relationship with, maybe it's a niece or a nephew, that's when you think, okay, maybe I need to take, you know, grandma to the doctor to get her checked out. Or is there an age? Is there a specific age that mostly that people have the disease? Mostly, like we start seeing the signs. The signs start to become apparent at around age 65, okay, or later. But it's really when you get into your 80s when it starts to become more common. اتفضل دكتور محفوظ. طبعا احكينا المثال عطتنا اياه. تفضل. العمر طبعا هو عامل اساسي بالاصابه بمرض الزهايمر، مثل ما بتشير الدراسات او قلنا الدراسات. تقريبا النسبه المئويه اللي بنعرفها على الصعيد أمريكا بشكل عام هي إنه حوالي 10% من الناس اللي عمرهم فوق 65 عندهم هالعوارض اللي هي بتتناسب مع الإصابات بمرض الألزهايمر. طبعا هالنسبة المئوية بتزيد مع كبر السن. يعني الناس اللي عمرهم بين 65 و 74 النسبة المئوية حوالي 4%. هالنسبة تكبر لحوالي 17% بين الناس اللي عمرهم بين 75 و 84. وفي بعض المؤشرات اللي بتقول انه الناس اللي عمرهم فوق 85 حوالي الثلث، يعني 32% ممكن يكونوا عندهم عوارض امراض الالزهايمر والامراض المتعلقه فيها. دكتور وسيم، دكتورة كريستين ذكرت انه بالنسبه، اعطتنا مثال جدا مهم بالنسبه لتذكر اسماء الافراد، فحكينا عن هالنقطه. رجع حكينا هالنقطه لو سمحت. فاذا نحن حكينا، اشرت الى بعض العوارض اللي بتجي بتكون عند الناس المصابين بمرض الألزهايمر أو بالأمراض اللي بنقولها أمراض كبر السن والخرف. بدي شدد على كلمة الخرف، مش بالمعنى العامي اللي بنستعملها لكن بالمعنى المرضي للكلمة. فإذا دكتورة عجروش قالت إنه قصة النسيان طبعا قصة نسبية. يعني إذا نسيتي اسم حدا بعدك هلأ لقيتيه أو حدا تعرفتي عليه الصبح أو امبارح أو إلى آخره، هيدي مش مشكلة. هيدي أشياء بتصير اعتياديا مع كبر السن، وحتى بتصير عند الناس اللي مش كبار بالسن. ولكن هالشغله بتصبح مشكله اذا ما قدرتي تتعرفي على اسم حدا كتير قريب منك، حدا مثل بنتك او ابنك او نسيبتك او نسيبك. يعني نسيت الصبح بدي نادي على شخص او انا قاعده مع جلسه ونسيت اسم الشخص هون، وخاصه اذا كانوا مقربين جدا من العائله، هون صار في مثل كانه جرس انذار. هلا طبعا هيدي القصة بحاجة لتشخيص مرضي. يعني إذا صارت هالأشياء عدة مرات أو إذا صارت يوميا أو عدة مرات بالنهار، هيدا طبعا إنذار، لأنه لازم حدا يشوف طبيب لحتى يعمل فحص، وفي فحوصات موجودة لحتى يقدر يأكد وجود هالعوارض. لأنه مش بس مرة أو مرتين أو 3 مرات بتعني إنه أنت عندك هالمرض. Dr. Christine, we have a question says that means a person who is 55 years old, is there a chance that they may face this problem too, the disease? Yes, definitely. I mean, it does happen at younger ages. It's just not as common. تفضل دكتور وسيم. ممكن نحن اعطينا المعدلات. لو سمحت اول شيء بعدين الاجابه. السؤال هو هل ممكن حدا يكون عمره 55 سنة ويكون عنده المرض أو عوارض اللي بتتناسب مع مرض الألزهايمر؟ والجواب لهذا هو ممكن، ولكن مش مفروض.
ممكن يكون في بعض الأشياء اللي عند هالشخص مثلا أشياء جينية، ولكن هالنسبة من الناس هي نسبة كتير بسيطة، وهي نسبة مش حنحكي عنها كتير اليوم، لأنه طبعا تشخيص المرض فيها بيتم قبل بكتير من الناس يعني اللي عمرهم 65 سنة وأكثر. Okay, Dr. Christine, we have a question. Say, is there any connection between taking the medication for depression for a long time and getting the disease too later on? There's no evidence to suggest that there's a link between that. There is, however, one of the risk factors for Alzheimer's disease, however, is depressive symptoms. So it's not the medication per se, but the research has shown that if you have depressive symptoms, your risk of getting Alzheimer's disease is greater. اوكي، طبعا السؤال كان هل هناك علاقة بين انك تأخذ دواء الكآبة لمدة طويلة جدا ونسبة انك تصاب بمرض الزهايمر، وكانت الإجابة، تفضل دكتور وسيم. الإجابة هي لا، ما في دراسات بتوصل أخذ الأدوية للاكتئاب والإصابة بمرض الألزهايمر، ولكن الاكتئاب هو خطر عارض بيؤدي أو بيزيد من نسبة الخطورة للإصابة بمرض الألزهايمر وأمراض كبر السن. اوكي، طيب في هناك سؤال جدا مهم، انه ما هي معدلات انتشار المرض بين العرب الامريكيين؟ What are the rates for the disease among the Arab Americans, Dr. Christine? That is an excellent question, and the simple answer is that we don't know. And why don't we know? It's because Arab Americans are, for the most part, invisible in large data sets, and we rely on data in order to determine what the prevalence rates are. تفضل دكتور محمود. هيدا سؤال ممتاز. الجواب البسيط الأكثر بساطة لهالسؤال هو إنه حاليا ما بنعرف. وليش ما بنعرف؟ لأنه العرب الأمريكيين أو من أصول شرق أوسطية بمعظم الأحيان ما بيتضمنوا بمجموعات الإحصاءات والبيانات الكبيرة اللي معروفة بأمريكا، وهن هالأرقام وهالإحصاءات هي اللي بنعتمد عليها نحن كباحثين لحتى نقدر نحدد معدلات الانتشار. Okay, Dr. Christine, I mean, since you are the director of McFad, I mean, I'm sure that there's been kind of studies, there's been surveys. Where is exactly the target? Where you guys are target? Is there like certain ethnicity, certain groups you're trying to target to study more about this disease? Yes, Afaf. McFad actually is committed to engaging with the Arab American community in the Metro Detroit area to bring more resources, more information about Alzheimer's, but also to encourage people to participate in research. Because that's the only way we can really help our community, is if we know what the issues are, what are the problems, but also what are the strengths. And when we have a good understanding of those issues, then we can help. Okay, go ahead, استاذ الدكتور طراف. يعني كمان سؤال بالعربي السؤال والجواب لو سمحت. كمان سؤال ممتاز، والسؤال هو كيف عم نحاول نحن نجيب هالإحصاءات عن العرب الأمريكيين، ووين عم نحاول نجيب هالمعلومات. الشيء اللي قالته الدكتورة عجروش إنه ركيزة أساسية لوجود سنتر مكفاد هو إنه نقدر نعمل أبحاث ونتفاعل مع الجالية العربية الموجودة بساوث إيست ميشيغان لحتى نقدر نطلع هالإحصاءات. فطبعا عم نحاول نحن بقدر الإمكان إنه نحكي مع الجالية، نعمل محاضرات وندوات مع الجالية لحتى نقدر ننبههم، وخلال الأربع 5 أشهر القادمين إن شاء الله منبلش نحضر لحتى نروح على المناطق هيدي لحتى نقدر ندرس بشكل أكثر فعال، ونقدر نعمل الإحصاءات اللازمة لحتى نقدر نتبين شو الأجوبة على الأسئلة اللي عم تطرحوها. طبعا أنا عم شوف الأسئلة وأسئلة جدا رائعة وجميلة من المتابعين، وطبعا حنسأل كل الأسئلة، بس كمان عندنا نحن أسئلة لازم نسألها لضيوفنا، وأيضا حيتم الإجابة على أسئلتكم بالتأكيد. قبل الدخول بأسئلة المشاهدين، دكتور كريستين، نحن بالنسبة للمرض ليش هو ما بنشوفه؟ ليش هو شغلي مش محسوس ما بنشوفه؟ Are you asking why we don't see Arab Americans in large data sets? Invisible. Yes, why they're invisible. Okay.
I almost got it. Yeah. Why they are is because, as I think many Arab Americans know, if you immigrate here, you're faced with this racial classification system, and Arab Americans are told that they're white, and they need to say that they're white when they fill out forms. Yes. So as a result, if Arab Americans are participating in a research project, and they're asked their race, then the answer is that they're white. So even if they are present in large data sets, it's very hard for us to know that they're there. Yes. There is a way around it though, but let me allow Dr. Taraf to go ahead. فطبعا السؤال كان دكتورة كريستين انه ليش هو هيدا المرض ما بنشوفه invisible. راح يشرح لنا هلا الدكتور وسيم طراف، وايضا راح نجاوب على سؤال كمان. There's a question انه هل هو الزهايمر مرض موروث يعني وراثي ولا لا؟ فتفضل دكتور وسيم. فاذا الاجابه كمان بسيطه على هالسؤال اللي انطرح، والاجابه هي انه العرب يعتبروا بيض قانونيا، ولذلك ما بنمتلك طريقه حاليا لحتى نقدر نفصلهم عن السكان البيض اللي هن المجموعه الاكبر حاليا بامريكا. في طرق حنحاول نستعملها نحن من خلال مكفاد، لانه نحن الركيزه الاساسيه مثل ما قلت انه نقدر نفهم الجاليه العربيه. فالسؤال الثاني هو كان هل المرض هو مرض جيني؟ المرض في نسبة كتير قليلة من الناس، وبدي شدد على نسبة كتير قليلة من الناس هن اللي عندهم الجينات اللي بتأكد انه ممكن ينصابوا بمرض الألزهايمر، وهالنسبة كان كتير قليلة. الجينات طبعا هي عارض مثل كل العوارض اللي حنحكي عنها اليوم بالبروجرام. لذلك لما الأطباء يطلعوا على الجينات أو يطلعوا على خواطر أو خطر الإصابة بمرض الألزهايمر من خلال الجينات، ياخدوها باعتبار من ضمن عدة عوارض أخرى. بس ما فينا نقول إنه إذا واحد عنده جين محدد يعني بالتأكيد حينصاب بمرض الألزهايمر. بس دكتور وسيم، أنا عم بتطلع على التقرير قدامي بيقول إنه العرب الأمريكيين إنه 1.5 زيادة بمعدل زيادة، يعني 1.5 زيادة، إنه هم ممكن يكون عندهم هالعوارض أكثر من الهسبانيك أو من البيض. ليش هالسبب؟ نعم. هل هو نظام الغذاء تبعنا؟ هل هو المعيشي؟ ليش العرب الأمريكيين عندهم زيادة 1.5 أكثر؟ فإذا مثل ما قلنا أول شيء هي عدة عوارض، في أشياء بتساعد وأشياء ما بتساعد، وحنحكي على هالشغلتين هيدولي. بدي كمان بس أذكر مشاهديني هون والسامعين إنه هالأرقام هيدي مش مبنية على تشخيص معتمد لمرض الألزهايمر. هالأرقام مبنية على بعض أسئلة انسألت لحتى تشوف إذا الأفراد الجالية عندهم نسبة أعلى من هالأمراض من خلال إجابة على سؤالين. إذا كان السؤال الأول هو إذا كان فرد من أفراد الأسرة محدود بصعوبة التذكر، والثاني إذا الشيخوخة أو الخرف أو مرض الألزهايمر بيسبب لهم صعوبات ببعض الأنشطة اليومية. فإذا هالأسئلة هيدي هي اللي أدت لهالأرقام اللي عم تقوليها. نحن من خلال مكفاد عم نحاول نطور هالدراسات لحتى نجمع كمية أكبر من المعلومات لحتى تساعدنا على التشخيص الصحيح، ولكن مزبوط في عدة عوارض بتواجد عند الجالية العربية الأمريكية ممكن تزيد من مخاطر الإصابة بأمراض الألزهايمر ونتحدث عنها. نعم. دكتور كريستين, I'm going to ask you a question and then I'll say it in Arabic then I'll translate in English. سؤال دكتور كريستينا بالنسبة للأرقام والإحصائيات, هل يتم اعتمادها من قبل تقارير الأطباء يعني بعتوكم تقارير أو المستشفيات أو وزارة الصحة, أم المكفاد هي شخصياً تطلع على الساحة وتعمل اتصالات وعندها استبيان وهي اللي بتعمل اتصالات وتاخذ المعلومات. So my question to you in English is, does McFed depend on the statistic with their own, by their own survey, calling people, asking them questions, or they get the information through medical, through the doctors, or through the medical agencies? How does it work?
Well, McFadden itself actually doesn't do research as a center. We support scientists who want to do research, and so one of our scientists actually just completed a study where she looked at data that was available in this. There's a study called the National Health Interview Survey, and in there it's impossible to identify Arab Americans. Yes. But what we can, how we can identify Arab Americans is through a question that asks people where they were born. اوكي فتفضل دكتور محفوظ عفوا دكتور طراف. It's okay. عم خافت بالك مع انه عبارتي ظبطناها يمكن احسن ستايلك. We're gonna have to change style. We're gonna have to change your name to محفوظ وسيم. الخطوة الثانية انه غير اسم العائلة من طراف لمحفوظ. عفوا دكتور طراف، انا سألت سؤال كيف يتم الاعتماد على المعلومات، هل عن طريق وزارة الصحة او الاطباء او عن طريق مكفاد هي شخصيا تحجب المعلومات عن طريق التواصل مع الافراد؟ فالاجابة لو سمحت. حاليا ما في بعد طريقه موجوده، نحن بدنا نطور هالشيء بالمستقبل، ولكن الشيء اللي بدنا نحاول نقوله هون انه مكفاد مش هي اللي بتعمل دراسات، نحن بنساعد باحثين، بنأمن لهم الانفراستراكشر اذا بدك لحتى يقدروا يعملوا هالابحاث. دكتورة عجروش عطت مثل عن احد الباحثين اللي بمكفاد اللي عملت بحث من حوالي 3 سنين تقريبا، استعملت فيه بحث موجود حاليا بامريكا، ما بيسال عن اذا كان حدا عربي او لا، ولكن بيسال وين مولودين هن. نعم. فهيدي احد مثلا الامثله على كيف ممكن نعملها، ولكن بالمستقبل اللي حنحاول نعمله انه نساعد الباحثين الموجودين لحتى يقدروا يطوروا هن هالاحصاءات لحتى يقدروا يحددوا نسبه الاخطار ونسبه الناس اللي عندهم هالامراض ب ساوث ايست ميشيغان. طبعا عم يجينا كثير اسئله، we have so much questions. مشاهدينا ومتابعينا يعني بنشكركم على المشاركه وعلى وضع اسئله كثير مهمه، وهالاسئله اصلا اوريدي موجوده من ضمن اسئلتنا، فاكيد رح نجاوب. حطوا كل اسئلتكم، وطبعا نحن قدر المستطاع عم نترجمكم ايضا باللغه العربيه، وكمان عم جاوب على اسئلتكم. قبل الاجابه على بعض الاسئله بعتبرها انا كثير مهمه، خلينا نحكي اول شيء عن عوامل الخطر. Dr. Christine, what are the risk factors and what are they, please? The risk factors for Alzheimer's disease, as we know them, include a few things. One are medical conditions, especially heart disease and diabetes. So this is a known risk factor, but the question, I think maybe the more interesting question for our audience is, how does that relate to Arab Americans? Do they have these risk factors? And what we know is that Arab Americans do seem to have higher rates of heart disease and diabetes than white Americans. Okay. So it's something to be concerned about. Okay. Yeah. Go ahead, تفضل دكتور. خلينا نحكي عن 3 أشياء هي مهمة للنقاش اليوم. أولا الحالات الطبية، خاصة أمراض القلب وأمراض السكري. كيف نقدر نوصل هالشيء نوصل للجالية العربية؟ في عدة دراسات بتبين إنه أفراد الجالية العربية هن أكثر عرضة لمرض السكري وبعض أمراض القلب من المجموعات الأخرى الموجودة بأمريكا. فلذلك إذا السكري هو طريق للوصول لمرض الألزهايمر، فإذا هن أكثر عرضة من خلال تواجد مرض السكري عندهم. يعني أنت بدك تقول اللي عنده السكري بيكون نسبة الإصابة بالمرض عالية بالزهايمر؟ طبعا السكري هو عارض من السكري وامراض الشرايين وامراض القلب بتزيد طبعا من مخاطر الاصابه بمرض الالزهايمر. الشغله الثانيه اللي بدي عامل خطر هو الاكتئاب، وفي دراسات موجوده حاليا كمان بتبين انه العرب الامريكيين عندهم مستويات اعلى من الاكتئاب بالنسبه لمجموعات اخرى. دراسه اجريت من كم سنه تقريبا ب 2018 بمدينه ديربون والضواحي المحيطه لها، تركز على العرب الامريكيين
من خلالها قدروا يأرجوا أن الدكتورة عجروش كانت أحد الباحثين بهالدراسة إنه نسبة التعرض للاكتئاب هي حوالي 8% عند العرب، بينما النسبة هي حوالي الاكتئاب من شو وشو الأعمار؟ يعني depression what ages and what are the reasons they get into a depression؟ هلا الاكتئاب هون عم بحكي على هيدي الدراسة بالتحديد، والاكتئاب بشكل عام عوارض اللي بتخلي حدا يقول إنه هيدا عنده عوارض بتتناسب مع الاكتئاب. السنين او شو الاسباب، هذه الاسباب تختلف، ما حنفوت بالتفاصيل هلا لانه هيدا موضوع ثاني، ولكن الاكتئاب هو كمان عارض ل بيزيد من إمكانية الإصابة بمرض الألزهايمر. والشغلة الثالثة اللي بدي أحاول ركز عليها هي الموارد الاجتماعية والموارد الأخرى، الحياة الصعبة اللي نحن بنقول عنها، الفقر مثلا. هالاشياء هيدي كلها بتزيد طبعا، دراسات بتأرجي من نسبة التعرض لأمراض الألزهايمر. وبشكل عام ما عم بحكي عن في بعض المجموعات من العرب الأمريكيين طبعا ميسورين، ولكن بشكل عام العرب الأمريكيين عندهم بعض المجموعات شريحات من المجتمع العربي الأمريكي اللي طبعا عندها مستويات منخفضة من التعليم ومن المصاري. اوكي سو يعني لما نحكي نحن عن الموارد الاجتماعيه، شو قصدك بالموارد الاجتماعيه؟ يعني قصدك التواصل، يعني قله التواصل مع العالم مع البشر يؤدي الى الاكتئاب او يؤدي الى ظهور عوارض الزهايمر بصوره اسرع؟ لا، هيدي نوع ثاني من الموارد الاجتماعيه. طبعا منيح لي انه سالتي عن شيء، انت حكيت عن عوارض بتزيد من امكانيه التعرض لمرض الالزهايمر، ولكن في اشياء اخرى بتقلل من نسبه التعرض لمرض الالزهايمر. هالعامل الاجتماعي اللي حضرتك تحدثتي عنه هلا، والتواصل مع افراد الاسره، التواصل مع الاصحاب، هالاشياء هيدي بتقلل من امكانيه الاصابه بمرض الالزهايمر. وطبعا هيدا شيء نحن عنا اياه كعرب امريكيين، نحن كثير بنهتم بالعائله، بنهتم بالاصحاب، بنتواصل مع الاصحاب الى اخره، وهذا بيؤدي لانخفاض بشكل ما من امكانيه التعرض لامراض الالزهايمر خاصه مع كبر السن. دكتور كريستين، I'm going to say in Arabic and then I'm going to ask you in English. دكتور كريستين، سؤال لك بكل وضوح. طالما الموارد الاجتماعيه مهمه جدا بهذا الموضوع، طبعا نحن في عنا هلا جائحه كورونا، والتباعد الاجتماعي هو من ضمن الشغلات اللي عم ينادوا فيها المسؤولين، والتباعد الاجتماعي وما تحتكوا وما تجتمعوا واجتماعات والى اخره. هل ممكن هيدا الظروف اللي عم نمر فيها ممكن تزيد من الاصابه بمرض الزهايمر اكثر ويبكر من حدوثها؟ My question to you in English, I understand that the social life is very important. Otherwise, it will cause a major issue for people to have early Alzheimer's signs if there is no communication with people. But due to coronavirus right now and the issue and the social distance they are calling for, and we don't see anymore like the social life, the parties, the life that we used to, will it gonna cause an early stage of Alzheimer to show up very soon and people get into depression? Because we have many cases right now, depression, suicides, and all these cases they're calling for right now. So the social distance will be a major issue to have Alzheimer early? Well, it's hard to say whether it would contribute to early Alzheimer's disease, but it is a concern. I mean, I think the fact that we physically have to be distant from one another is something to recognize as a challenge. And so we need to find other ways to have our relationships. So for example, even our show today, we have to do it. We have to do it distant. So we need to maximize technology to stay connected to people. اوكي تفضل دكتور وسيم، ترجم السؤال اللي طرحته. بس بعد بكير لحتى نقدر نقول انه الاشياء اللي كورونا عم تعملها ممكن تؤدي لاصابات بمرض الالزهايمر او اصابات مبكره بمرض الالزهايمر، ولكن الشغله اللي قلتيها هي انه هالنشاطات الاجتماعيه اللي نحن معودين عليها واللي كورونا وقفتها هي شيء بيساعد على تخفيف الخطر من التعرض لمرض الالزهايمر. لذلك اذا استمرت الحاله بشكل لشكل اطول ممكن، ولكن في بعض الاشياء الاخرى اللي ممكن
نعملها لحتى نقدر نسيطر على الوضع. والشيء اللي عم نعمله نحن حاليا هو وسيله، لانه عم نتفاعل، عم نحكي، عم نخلي دماغنا يشتغل. في طرق او وسائل لحتى نقدر نكمل النشاطات الاجتماعيه اللي نحن بنحبها ومعروفين فيها. طبعا مشاهدينا رح نطلع بفاصل اعلاني قصير، ونشكر رعاة حلقه اليوم كل من لايف ميديكال سنتر للدكتور مايك الديراني مكفاد، وايضا M&S هوم كير للسيد مروان صواصه، والمختصين بالرعايه المنزليه والطبية للمسنين وذوي الاحتياجات الخاصة. ومن بعد الفاصل نستكمل الجزء الثاني والأخير من حلقة اليوم، وأيضا الإجابة على أهم الأسئلة، وبعتقد هذه أسئلة كتير مهمة سوف يتم الإجابة عنها. وفاصل ونعود. M&S هوم كير للرعاية المنزلية مستعدين لتقديم العديد من الخدمات لذوي الاحتياجات الخاصة والمسنين في ولاية ميشيغان بمنازلهم لتقديم الخدمات التالية: المساعدة في أخذ الحمام ولبس الملابس، تحضير وجبات الطعام، المساعدة في تدبير المنزلي، إعطاء الدواء في أوقاته، التسوق وتسهيل بعض الأشغال، رعاية خاصة لمرضى الزهايمر والديمنشا والعديد من الخدمات الأخرى. نقبل معظم أنواع الإنشورنس والميديكيت. لمزيد من المعلومات رجاء الاتصال على 248-277-2681. تعاني من المرض وتتمنى الحصول على رعاية طبية عاجلة؟ لا تقلق، في عيادة لايف ميديكال سنتر التي تقدم خدماتها الطبية للكبار والصغار Primary Care Urgent Care بإدارة طبيب العائلة الدكتور مايك الديراني. تفتح من الاثنين وحتى الجمعة من الساعة 9 صباحا وحتى 5 مساء، وتقبل كافة أنواع التأمين. الدكتور مايك الديراني يضع خبرته الطويلة في غرف الطوارئ في المستشفيات وفي خدمة المرضى. لا داعي للانتظار وتضييع الوقت في غرف طوارئ المستشفيات بعد الآن. 253-254 سويت 200 في مدينة ديوبون. 313-887-7774. مشاهدينا نعود إلى الجزء الثاني والأخير من حلقة اليوم حول هل الأمريكيون العرب في خطر الإصابة بألزهايمر، وأحدث البيانات والأبحاث في المجتمع العربي الأمريكي. وضيوف معنا بحلقة اليوم الدكتورة كريستين عجروش مكفاد دايركتور، والدكتور وسيم طراف أسيستنت بروفيسور. وطبعا تطرقنا في الجزء الأول حول ما هو مرض الزهايمر، ما هي معدلات انتشار مرض الزهايمر بين الأمريكيين العرب، لماذا هذا المرض غير مرئي ولا نراه، وأيضا تطرقنا إلى عوامل الخطر وتم الإجابة على أبرز الأسئلة خلال الحلقة. نعود للجزء الثاني. أهلا وسهلا بضيوفنا مرة ثانية. How are you Dr. Kристин? أهلا Dr. وسيم. We are in the second part of the show and I did a brief about what we did cover the first part. So الجزء الثاني سوف يتم استكمال الرد على بعض الأسئلة. Let's take some questions before we continue with the second half. بيقول هون سؤال: هل يوجد علاج لمرض الزهايمر أو أخذ علاج يساعد على عدم تطور؟ دكتور كريستين, is there any medication for that disease or anything that can help not to prevent it or not to go more, to exceed? There is no medication. ماشي حالي بالترجمة دكتور طراف. أيوة نعم. ماشي حالي. There's currently no medication to stop Alzheimer's disease or to necessarily treat it. There are medications to help cope with some of the symptoms. This is a question that you should definitely follow up with your doctor about. Particularly, we would recommend you see a neurologist around these issues. But what we do know, so medications not so much, but we do know that there are lifestyle behaviors that we can engage in that can protect. And they did ask about that too. So that's the next question. Okay. دكتور وسيم الإجابة على السؤال: هل هناك دواء أو أي شيء يساعد على عدم تطور المرض؟ حاليا للأسف بعد ما في أدوية معروفة بتقدر تسيطر أو to prevent الألزهايمر، ولكن طبعا دراسات جارية بشكل كتير حاد بتمويل من المعهد الوطني للشيخوخة لحتى نقدر نتوصل لأدوية قريبا إن شاء الله. الشيء المهم اللي بنحاول نذكره اليوم إنه في كتير أشياء بتساعد على تحسين العوامل الاجتماعية والسلوكية عند الأشخاص، وهالأشياء بتساعد بشكل كتير كبير لحتى تحد من المخاطر
تبع الألزهايمر والدمنشا. وطبعا فينا نحكي عن بعض هالأشياء اللي ممكن نعملها لحتى نساعد حالنا. الشغله البوزيتيف اللي عنا اياها نحن كعرب امريكيين هي طبعا الاكل. اكلنا صحي. هلا عن عوامل الحمايه رايت ناو. لا طبعا عوامل الحمايه، الاكل الصحي. تفضل. الاكل الصحي. الحميه اللي نحن بنعرفها بحميه البحر الابيض المتوسط هي غنيه بالفواكه، بالخضره، بالحبوب الكامله، بالزيت، بالزيتون. هالاشياء مهمه لحتى نقدر نحافظ على الوزن ونحد من نسبة التعرض لأمراض الشرايين. وهالأشياء مثل ما ذكرنا بالسابق بتزيد من خطر الألزهايمر. فإذا لازم نحاول قد ما فينا نحافظ على الأكل الصحي. الشغلة تاني اللي ذكرناها هي العزلة الاجتماعية، هي عامل كتير خطر. لا بتزيد طبعا إمكانية الإصابة بأمراض الألزهايمر. وذكرنا نحن أنه كعرب أمريكيين نحن بنحب العائلة، بنحب الأصحاب، بنحب التواجد بمجموعات. وهالأشياء طبعا بتساعد على التخفيف من الإصابة. طبعا الانخراطات بأنشطة يومية بتساعد على تحريك وتنشيط العقل. نحن محصورين، شو بتنصحوا بأنشطة؟ دكتور كريستين he said that we have to be very careful that we cannot be like locking ourselves. And عفوا المقاطعة طبعا الدكتور طراف. He's mentioning that we're talking right now about the protective factors. And it's very important not to be like closing, like shutting down ourselves and this kind of communication. But how can we help that? I mean, how can we do communication with what's going on right now? What's the best solution? You know, to be honest, historically, where we are in history is probably the most advantaged place we've ever been in terms of being able to connect with individuals. So, I mean, with the cell phones and with the WhatsApp and with the internet, we can easily maintain connections with people in ways that were never even imagined 30 years ago. So we're at a place where we need to make use of the technology, and we need to not be afraid of it. Especially for older adults. I think this is particularly important, where sometimes, because technology has, in the last 15 to 20 years become very prominent in our lives. Yes. A lot of older adults today didn't grow up with it, so they're not as comfortable. So we need to help our older relatives be comfortable with the technology so we can stay connected. تفضل دكتور وسيم. طيب. السؤال طبعا كتير مهم. إذا نحن قاعدين بالبيت وما قادرين نظهر من البيت، ما قادرين نشوف حدا، ما قادرين نمشي، ما قادرين نعمل، شو ممكن نعمل لحتى نقدر نكمل هالنشاطات اللي إنها بتساعد على تنشيط العقل وتحسين الجواب؟ هو استعمال التكنولوجيا. ونحن هلا بزمن وبوقت كتير كان متقدم نسبة لل 15 أو 20 سنة اللي مضوا. دكتورة عجروش حكيت عن واتساب، حكيت عن ايبادز، حكيت عن different applications اللي موجودين على التليفونات اللي ممكن تساعدنا لحتى نتواصل مع الأصحاب، مع الأصدقاء، مع العائلة. ولكن شغله اللي نحاول كمان نوصلها لمستمعينك ولمشاهدينك، انه بدنا نساعد كبار السن انه يقدروا يتعاملوا مع هالتكنولوجيا اللي موجوده. طبعا لازم هذه نقطه كثير مهمه، نحن اصلا دائما بنحط العيون على كبار المسنين من خطر الإصابة بالفيروس، وبالتالي لازم نلاقي لهم شيء بديل ليضل التواصل مع أحفادهم، مع أولادهم. لأنه نحن لاحظنا بأول الأزمة كان هناك تباعد، الجد والجدة بطل تحضن أحفادها، صار عندهم كآبة، صار عندهم حزن. At the beginning of the corona, we noticed many grandparents could not be able to hug their grandchildren because the risk of catching the virus was very high, and always they have an eye on the seniors that we have to pay attention to them, that in case they're gonna, because they are the highest rate to catch the disease. So that's why we have to find a solution where we can help this elderly to have a communication with their family and not to fear for their lives. Because I know many children, they say, we just drop the grocery at the door of our parents' house. We do not even go inside. We do not even bring our children there because we worry about our mom and dad. وهذا اللي حكيته هلا بالانجليزي بالعربي، انه انا بعرف كثير من الاصدقاء كانوا يقولوا احنا بننزل الخضره والاكل على باب بيت اهلنا
وما حتى بس ندق لهم على التليفون كيفك يا بي كيفك يا امي، حتى خايفين على اهلهم من التقاط المرض، وكان هناك تباعد ان كان الابناء او الاحفاد، وهذه اصلا سببت ازمه نفسيه عاليه جدا عند كبار السن بهذا الموضوع. طبعا يعني ان شاء الله فتره وبتمرق. نحن عم نحكي كمان بشكل عام إن الاشياء اللي بتساعد على الحد من امراض الالزهايمر، ولكن بهالفتره هيدي خاصه لازم نهتم بكبار السن، لازم نتساعد كعيال وكاصدقاء وكاصحاب انه نتواصل معهم دائما، نحسسهم انه هن قراب لنا والى اخره. وطبعا التكنولوجيا الموجوده بتساعد، هي طبعا مش بتعوض كليا عن اللقاء الشخصي، ولكن بتساعد بهالفتره خاصة لحتى تحد من نسبة الاكتئاب، من نسبة التباعد الموجودة اللي ممكن تتواجد عند كبار السن. اوكي، عندنا سؤال هون. Dr. Christine, is there any certain vitamins that they can take where it can slow down catching the disease? No, there are no vitamins that can slow it down. Or any kind of food that it can help to reduce it or to reduce it also? You know, I think I heard Wosiem talk about the Mediterranean diet. The foods, you know, the foods, we are very lucky in terms of the countries that we come from and the kinds of foods that have been a main staple of our diet. So things like fasulia, mjaddara, hummus. I mean, those are all very. مين هالأكلات؟ هالأكلات على فكرة أكلاتنا نحن. Yeah, I mean that. جالياتنا الأخرى بتتعلم وتعملوا مجدرة. And I saw one of your viewers said we're good in the Mediterranean area because we use olive oil a lot. That's absolutely. That's another question they were asking about that. That is absolutely true. Eating that kind of food is extremely beneficial for your future in terms of Alzheimer's disease and a lot of other health issues as well. Okay. The issue that we have to be concerned about, if I can just say, is that as we stay here longer and we have children and grandchildren, we need to make sure that they keep these healthy eating habits, because it's very easy in the US to just say, oh, I want to go to McDonald's. I want to get fast food. I want to have processed. The fast food. قديش هو سيء الأكل fast food. It's very bad. It's very bad for your health. And so I would say that we want to stay with the foods that we know are good for us, the fruits, the vegetables, the legumes, like the fasulia, the hummus and the mjaddara, the olive oil. Stay away from saturated fats. Stay away from even high protein. اتفضل. Go ahead دكتور وسيم. فاذا نحن ذكرت شيء انا قبل، بس نحن كثير محظوظين بنوع الاكل اللي عندنا موجود، اذا كان الفاصوليا، البازيلا، الحمص، العدس، المجدره الى اخره. كل هالاكلنا نحن حميتنا غنيه بالفواكه، بالخضره، بالحبوب الكامله، بالزيت، بالزيتون، ونحن بعاد عن الدهون المشبعه. فلذلك نحن لازم نحافظ على الاشياء، لانه بتساعد على ضمان صحه الشرايين، بتساعد على ضمان صحه القلب، بتساعد على الحميه ضد السكري، وكل هالاشياء، السمنه طبعا، النصاحه، التخفيف من هالعوارض هي الشكل اللي بيخلينا، هي الاشياء اللي بتخلينا نحد من خطوره التعرض لامراض الالزهايمر، وانه نكبر ونسن بشكل صحي. السؤال هون، هل مرض الزهايمر فقط يصيب كبار السن؟ Does the Alzheimer only target the elderly people? فصلنا. Go ahead, Christine. No, go ahead. I mean, go ahead. I think I said something about this earlier, so go ahead and say it in Arabic. هل الزهايمر فقط يصيب كبار السن؟ فصلنا نحن عن مجموعتين. المجموعة اللي هي المجموعة الكبرى من الناس اللي بتنصاب بأمراض الألزهايمر، كبر العمر، كبر السن هو عامل خطر بيزيد من إمكانية التعرض لمرض الألزهايمر. في مجموعة كتير صغيرة، مجموعة كتير محدودة بتنصاب بمرض الألزهايمر، هي وصغيرة بالسن، ولكن هالمجموعات مش كتير متواجدة أو مش كتير مفهومة أو مدروسة تواجدها بالجالية العربية. ولكن نعم، كبر السن هو عامل أساسي لازدياد خطورة التعرض لمرض الألزهايمر. إننا 10% من الناس فوق عمر 65 ممكن يكون عندهم عوارض بتشير إنه عنده مرض الألزهايمر. هالرقم بيكبر لحوالي 33%
إذا واحد كان فوق عمر 85. Okay, what's the difference between dementia and Alzheimer? ما هو الفرق بين المرض العقلي والزهايمر? That's a question we have right now. Dementia refers to think of dementia as like an umbrella, and it's a collection of symptoms that reflect disease in your brain, but Alzheimer's disease is a kind of dementia. There's different kinds of dementias, Alzheimer's disease being one of them, Lewy bodies being another kind of dementia, vascular dementia, which has to do with dementia related to your heart. So dementia is the umbrella term that refers to a host of symptoms, and Alzheimer's disease is a kind of dementia. Okay, go ahead دكتورة وسيم. الفرق بين المرض العقلي والزهايمر، اجانا هيك سؤال. ديمنشا مثل ما قالت الدكتورة عجروش هو امبريلا تيرم، هي كلمة كبيرة بتجمع تحتها عدة أشياء ممكن تؤدي للعوارض اللي نحن بنقول عنها هي عوارض الديمنشا أو عوارض أمراض النسيان. الألزهايمر ديزيز هو نوع محدد، نوع بيولوجي محدد بيؤدي لعوارض الدمنشا، وهي اشياء بتظهر عوارض بتبين على الدماغ، ولكن ما بنقدر نتبينها الا بعد وفاه الشخص. ممكن نشوفها على الام ار اي او الى اخره، ولكن التشخيص الصحيح 100% صحيح لا اذا كان حدا عنده الزهايمر ديزيز او عنده اشياء ثانيه من الامراض اللي بتؤدي للدمنشا ما ممكن يحدث الا بعد ما يصير في تخطيط او تفصيل للدماغ بعد الموت. طبعا نحن تقريبا عندنا اقل من 10 دقائق لانهاء الحلقه، خلينا نحن نعمل راب لاهم الاسئله. لماذا نحن بحاجه الى ابحاث بمرض الزهايمر، وقديش هو مهم انخراط المجتمعات بهيدي الابحاث؟ My question is, why do we need research about Alzheimer, and how important the involvement of the community in those research? That is a very excellent question, because I think, and I even seeing some of the comments from your viewers makes it clear that we really need to get the message out there that research has always been the pathway to finding cures. It's true that we don't have a cure for Alzheimer's yet, but there's a lot of research being carried out today, and there's going to be a lot of research into the future. And so we need to have people willing to participate in the research so that we can find a cure. تفضل دكتور وسيم. How important the involvement of the community with the research? الطريقة الوحيدة لحتى نقدر نلاقي علاج لأمراض الألزهايمر والأمراض الدمنشا هي المشاركة بالأبحاث. وطبعا في أبحاث كتير جارية بأمريكا حاليا لحتى نقدر نحدد شو إمكانيات العلاج لهالمرض. اللي عم نحاول نوصله اليوم إنه الجالية العربية عندها أشياء محددة ممكن تحمي وممكن تزيد من مخاطر التعرض لهالمرض. فإذا ما شاركت الجالية حتى نقدر نحدد بالناس اللي منها الجالية شو هي الأشياء خاصة اللي بتؤدي للاستياد من حدة المرض أو من حدة التعرض للمرض، وكيف فينا نساعد على إنه نحد من إمكانية حصول هالمرض. يعني طبعا ما حنقدر نساعد الجالية. خلينا نقولها مرة تانية، البحوث هي الطريقة الوحيدة لحتى نقدر نلاقي العلاج اللازم اللي بيتناسب مع أفراد الجالية واللي بيقدر يأمن هالحمايات اللي حكينا عنها لأفراد الجالية. There is a question, Dr. Kristin, and will the Alzheimer show up if somebody continue taking a lot of medication in general? Will it speed it up? There's no evidence to suggest that, no. اوكي طبعا تقول ما في اي دليل حول هذا الموضوع. كلمه اخيره، your last words دكتور كريستين وايضا دكتور وسيم. Last words. Okay. My last words would be that research is providing a lot of insights into how to protect ourselves from getting Alzheimer's disease, how to treat Alzheimer's disease, as well as how to best care for someone with Alzheimer's disease. We're just beginning to understand the risk and protective factors for Arab Americans. So if you're asked to participate in research in the future,
يا معنا دكتورة كريستين صار في اتفرزت صوتها. جو هاد دكتور وسيم. فاذا قلنا انه الابحاث هي الطريقه الاساسيه لحتى نقدر نطور اشياء بتمكننا انه نحمي نفسنا من الاصابه لمرض الالزهايمر، وانه نوجد علاجات لمرض الالزهايمر، ونأمن طرق لكيفيه العنايه بالاشخاص اللي عندهم امراض الالزهايمر. من خلال مكفاد والابحاث اللي عم نجريها بلشنا طبعا فرز الصوت هلا بيظبطها المخرج حسين. طبعا كان معنا الان مباشره. رجعت معنا دكتور وسيم، سمعني؟ نعم سامعك. سمعتيني انت؟ كفي عفوا انه فرز صوتك. رجع كمل. بس بدي اقول انه احنا هلا بعدنا عم نبلش من خلال مكفاد ومن خلال الباحثين اللي بيتعاملوا من مكفاد لحتى نقدر نفهم الاخطاء، الخطر والاشياء اللي بتامن الحمايه ضد هالامراض بالجاليه العربيه. لذلك اذا طلب منكم انه تشاركوا بابحاث، رجاء انه تفكروا بانه تقوموا بهالشيء. هيدي هي الطريقه اللي ممكن نساعد فيها مجتمعنا وجاليتنا. كيف يتم دكتور وسيم؟ هل الابحاث يتم عبر الهاتف ام عبر الزيارات المنزليه؟ في عده ابحاث ممكن تتم، وممكن تتم ب عدة طرق. في أشياء ممكن تصير على التليفون، في أشياء ممكن تصير من خلال زيارة للمنزل إذا بتوافقوا على شيء، في أشياء ممكن تصير إذا بتجوا على جامعة ميشيغان لحتى تقوموا بهالتشخيصات. في أشياء كتير، ندوات واشياء عم تصير خاصه بمدينه ديربون، بالمناطق المحيطه بمدينه ديربون. ففي عده اشياء عم نحاول نستعملها لحتى نقدر نتواصل مع افراد الجاليه ونشجعهم لحتى يشاركوا بهالابحاث اللي ممكن تصير بالمستقبل. طيب كلمه اخيره دكتور وسيم. نحن بنعرف انه مرض الزهايمر مثل ما حضرتكم ذكرتوا خلال الحلقة بيظهر بأعمار عادة من 65 وما فوق، وأكثر شيء ب80. شو بتنصح، شو بتعطوا نصيحة للأبناء لما بيلاحظوا عوارض؟ شو الشغلات اللي لازم يدقوا عليها، وكيف ممكن يعتنوا بالأفراد اللي أصيبوا خلص صار عندهم ألزهايمر، فكيف يتم التعامل معهم؟ So my question was, what's the advice would you like to give to the children that they notice their parents are having the signs of Alzheimer, and especially who already have the Alzheimer, whom do not remember anything, and how can they communicate with their parents? Okay, that is also a very excellent question, Afaf. I would advise young people, the children or grandchildren whose parents or grandparents may have Alzheimer's, to first of all seek information, seek support. Don't try to take it on yourself. From where? Where do they get the information from? Well, you can. The Alzheimer's Association is an excellent resource. As a matter of fact, we're partnering with the Alzheimer's Association and Access to provide an educational program that will give information, give you strategies for how you can best care for your parent or grandparent, and provide overall support so people can do this. Don't try to do it alone. Don't be afraid to talk about it. I know a lot of people are afraid of Alzheimer's. Yes. Don't be afraid to talk about it, because the more you talk about it and the more you're willing to get information, the better off everyone will be. Okay, so تفضل دكتور وسيم. حاولوا قد ما فيكم انه تحصلوا على المعلومات اللازمه اللي بتساعدكم وبتساعد المريض انه تقدروا تتعاملوا مع المرض. الشغله اللي عم نحاول نقولها انه هيدا المرض مش شيء لا يستحى فيه، هيدا المرض لازم ينحكى عنه، وفي كتير طرق لحتى تقدر تساعدكم انتم كعائله والمريض بنفسه انه يقدر يتعامل مع المرض. لذلك بنشجعكم انه تلاقوا المعلومات اللازمه اللي ممكن تساعدكم. جمعيه الالزهايمر اللي نحن بنتشارك معها هي جمعيه طبعا عندها كثير معلومات، والمعلومات متوفره باللغه الانجليزيه وباللغه العربيه، واذا بتطلبوا حدا ممكن يحكي معكم، ممكن يساعدكم، ممكن يدلكم، ممكن يعطيكم معلومات فيها تساعدكم. هل ويب سايت او رقم تليفون او شيء معلومات ممكن يتواصلوا؟ Christine, do you have the website for the what's the best way for them to
what exactly the website they can reach out to get the information? The website that they could go to would be mcfad.isr.umich.edu. Can I write it in the comments? Yeah, write it in the comment and Hussein will try to put it on the screen. Yes. Okay. تفضل دكتور وسيم. الشغله الاخيره اللي بدي اقولها، واذا تمت ملاحظه بعض هالعوارض عم تتواجد عند الاهل، دغري ما ينطر الواحد كتير، يسأل طبيب أعصاب، طبيب اختصاصي لحتى يقدروا يشخصوا. التشخيص المبكر بيساعد طبعا على تخفيف من حدة تطور المرض بالمستقبل. So another question, that's the last question. If the parent is diagnosed with Alzheimer, is there a big chance and rate the children might have the same disease too? Family history is a risk factor, but if your parents has it, doesn't necessarily mean that you will get it. It's a risk factor, but it doesn't guarantee you'll get it. Because what we know, Afaf, is that it's not just the biology of it, like the genes that are passed on, it's also the lifestyle factors. So you might have a gene that would make you more at risk, but if you engage in lifestyle behaviors that are healthy, chances are you're going to protect yourself from it. Okay, so go ahead دكتور وسيم. سألنا سؤال، هل إذا كان أو الأم، خلينا بسترجم، هل إذا كان الأب أو الأم مصاب بمرض الزهايمر هل هناك احتمال كبير أن ينتقل المرض إلى الأبناء؟ فشو الجواب لو سمحت؟ الجواب البسيط هو لا. الأشياء الجينية هي عامل من العوامل الكثيرة اللي ممكن تزيد من إمكانية التعرض، ولكن هيدا ما بيعني إنه إذا بيك أو أمك أو جدك أو جدك عنده هيدا المرض أو انصاب بالمرض يعني أنت أو أولادك ممكن ينصابوا بهذا المرض. طبعا في عدة عوارض. نعم طبعا نشكر. Thank you so much our lovely guest. That's why we are so happy to have you with us today and very important information. Thank you. Thank you Afaf. Thank you so much. شكرا كثير. أهلا وسهلا تشودقت. طبعا اليوم كانت حلقة مهمة جدا. بطلوا تحسدوني تحطوا عينكم علي لأنه عم بتشودق. طبعا كان معنا الموضوع هل الأمريكيون العرب في خطر الإصابة بالزهايمر وأحدث البيانات والأبحاث في المجتمع العربي الأمريكي. وكان معنا ضيوف حلقة اليوم دكتور كريستين عجروش مكفاد دايركتور، والدكتور وسيم طراف اسيستنت بروفيسور. وشوف اللينك بالأسفل الشاشة، حطينا الويب سايت تبع المؤسسة للتواصل وهي mcfad.isr.umich.edu للتواصل والحصول على جميع المعلومات المطلوبة حول كيفية التعامل مع المرض وخاصة المصابين، وكمان شو هي الشروط وشو هي إجراءات الوقاية. والحلقة ككل نحن ناقشنا أبرز النقاط حتى نحن نذكر المستمعين يلي دخلوا هلأ حتى يعرفوا نحن شو شرحنا خلال الحلقة. تطرقنا إلى ما هو مرض الزهايمر، تطرقنا ما هي معدلات انتشار المرض بين العرب الأمريكيين، لماذا هذا المرض لا نراه مرئي غير مرئي، وأيضا عوامل الخطر، وأيضا كيفية الحماية. وتطرقنا أيضا إلى موضوع قديش هو مهم الأبحاث الخاصة بمرض الزهايمر وتواصل أو مشاركة العرب والجالية بهذه الأبحاث. وطبعا ختموها بكلمتهم ونصيحتهم كل الدكتورة كريستين عجروش والدكتور وسيم طراف. نشكر رعاة حلقة اليوم كل من لايف ميديكال سنتر، مكفاد ديزيز سنتر، وأيضا MNS هوم كير. ونلتقي بكم إن شاء الله يوم الاثنين مع لميس يونو ونيك داوود من ستيت فارم انشورنس للتعرف على القوانين الجديدة الخاصة بتأمين السيارات في ولاية ميشيغان، وهل من مصلحة المواطن البقاء على التأمين القديم أو التحويل للجديد. ويوم الثلاثاء لدينا أيضا حلقة مع خبير العقارات السيد أندرو جورجيس ومسؤول القروض ديمتري الهير، ونتعرف على السوق العقاري والقروض وأيضا مساعدات بالإيجار. ونتمنى حلقة اليوم قد نالت إعجابكم، وتابعوا حلقة الليلة في تمام الساعة 10 ليلا على صفحة واتساب ميديا مع الزميل حسين هاشم، وأيضا السيد خبير القروض السيد علي الدهيني لأهم المعلومات الخاصة بالعقارات والقروض في تمام الساعة 10 ليلا على صفحة واتساب ميديا. أهلا وسهلا فيكم. كانت معكم الإعلامية عفاف أحمد من أمريكانا راديو ويب
تي في.